أيوب بوعيدي يربك حسابات جامعة القجع، والكاف تفشل محاولة خطيرة من سيمبا التنزاني للتأثير على نهضة بركان قبل النهائي. وفوز القجع يوجه خطابا جريئا للاعب المنتخب المغربي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم مجددا. قبل أن نبدأ لا تنسوا دعمنا بلايك للفيديو. أيوب بوعيدي يربك حسابات جامعة القجع مجددا بعد استدعاء إليه منتخب فرنسا. وجه أيوب بوعيدي لاعب نادي ليل الفرنسي ذو الأصول المغربية صفحة جديدة لجامعة فوزي القجع بعد ظهوره مجددا ضمن قائمة منتخب فرنسا لأقل من 21 سنة، التي أعلن عنها المدرب جيرالد باتكي استعدادا لمباريات دوري الأمم الأوروبية لفئة الآمال. الاستدعاء المتكرر من المنتخب الفرنسي يعيد الجدل حول هوية المنتخب الأول الذي سيمثله بوعيدي مستقبلا، في ظل محاولة الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم إقناعه بالانضمام لأسود الأطلس. ورغم هذا الاهتمام، يبدو أن اللاعب يفضل التريي، حيث قال في تصريح سابق: أنا حاليا مع المنتخب الفرنسي للأمل، وأشعر أنني بحالة جيدة، وقراري الواحد في الوقت الراهن هو منحي لنفسي الوقت الكافي لاتخاذ القرار المناسب. ويعتبر بوعيدي من أبرز المواهب الصاعدة في الدوري الفرنسي رغم تراجع حضوره كأساسي مع ليل في المباريات الأخيرة، إلا أن استمراره ضمن حسابات مدرب منتخب فرنسا تحت 21 سنة يؤكد ثقة الجهاز الفني في قدراته. تطرح الآن علامات استفهام كبيرة حول موقف اللاعب النهائي، وسط ترقب كبير من الجماهير المغربية التي تأمل في رؤية بوعيدي بقميص المنتخب الوطني مستقبلا. عاجل. الكاف تفشل محاولة خطيرة من سيمبا التنزاني للتأثير على نهضة بركان قبل النهائي. أحبطت الكونفدرالية الإفريقية لكرة القدم كاف محاولة يائسة من نادي سيمبا التنزاني للتأثير على معنويات نهضة بركان قبل إياب نهائي كأس الكونفدرالية. وأعلنت الكاف رسميا أن المباراة ستقام يوم الأحد المقبل على ملعب آمان في جزيرة زنجبار على الساعة 2 زوالا بالتوقيت المغربي، لتضع بذلك حدا لمحاولة نقل المواجهة إلى ملعب بنيامين مكابا في دار السلام. وسعت جهة تنزانيا لاستغلال سعة الملعب الكبير وحضور الجماهير المكثف بدار السلام في محاولة للضغط على الفريق المغربي، مستندين إلى وثيقة مفبركة تم تسريبها لإحداث بلبلة نفسية داخل صفوف النادي البركاني. لكن الكاف حسمت الموقف سريعا، مؤكدة الالتزام بمكان إجراء المباراة وفق القرار الأصلي. واعترف نادي سيمبا في بيان رسمي بمحاولته نقل المباراة بالتعاون مع مسؤولين حكوميين، مشيرا إلى أن المسعى فشل، مع وعد بكشف مزيد من التفاصيل لاحقا. من جهتها أكدت إدارة نهضة بركان ثقتها التامة في الكاف، واعتبرت ما جرى محاولة لإرباك الفريق معنويا. هذا ومن المرتقب أن تسافر بعثة نهضة بركان إلى زنجبار يوم الخامس بطائرة خاصة استعدادا لمباراة الإياب بعد فوزهم ذهابا بهدفين نظيفا. فوز القجع يوجه خطابا جريئا للاعبي المنتخب المغربي لأقل من 20 سنة. في خطاب جريء ومباشر، وجه فوزي القجع رئيس الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم رسالة قوية إلى لاعبي المنتخب الوطني لأقل من 20 سنة، مهنئا إياهم على التأهل إلى نهائيات كأس العالم، ومشددا على ضرورة الاستعداد الجاد والمبكر لهذا الموعد العالمي الهام. وخلال حفل تكريم أقامته الجامعة، أكد القجع أن الأداء في كأس أفريقيا لم يكن بالمستوى المنتظر، مضيفا: في بعض المباريات كنتم قريبين من طموحات الجماهير، لكن في أخرى لم يكن الأداء مقنعا، وهذه الحقيقة يجب مواجهتها لتصحيح المسار. ودعا القجع اللاعبين إلى التحلي بعقلية الانتصار في جميع المنافسات، قائلا: الفوز لا يكتسب فجأة في المنتخب الأول، بل يبنى منذ الفئات السنية حتى في المباريات الودية. اللاعب الذي يبرز الهزيمة لن يصبح يوما منتصرا. وأضاف: أنا لا أخاطب أقدامكم بل ذهنيتكم، لأن العقلية هي التي تصنع الفارق الحقيقي. وختم القجع حديثه بالتنبيه إلى أن كأس العالم سيشكل تحديا أكبر، وأن المطلوب من اللاعبين أن يكون في أعلى درجات التركيز والمسؤولية.
مؤكدا أن الأداء في هذه البطولة قد يفتح أمامهم أبواب المنتخب الأول، شريطة أن يظهر الروح القتالية والعقلية الاحترافية التي تليق بتمثيل المغرب على أعلى مستوى. مروان ساندي يقترب من حسم اختياره لصالح المنتخب المغربي بعدما بدأ رسميا إجراءات الحصول على جواز السفر الرياضي المغربي، في خطوة تؤكد رغبته في تمثيل أسود الأطلس. الظهير الأيسر لنادي أتلتيكو بيلباو الإسباني قدم هذا الموسم أداء مميزا تحت قيادة المدرب إرنيستو فالفيردي، ما جعله محط اهتمام والد الركراكي مدرب المنتخب المغربي الذي التقى به مؤخرا في إسبانيا لإقناعه بالالتحاق بالنخبة الوطنية. الركراكي عبر عن إعجابه بمستوى اللاعب واعتبره مؤهلا ليكون جزءا من الجيل الجديد للمنتخب، خاصة في ظل التغيرات المنتظرة بعد مونديال قطر. وينتظر أن يظهر ساندي لأول مرة بقميص المغرب خلال معسكر يونيو المقبل، خاصة في الوديتين المرتقبتين أمام تونس والبنين، في الرباط بالتزامن مع غياب بعض اللاعبين بسبب مشاركتهم في كأس العالم للأندية. تألق ساندي في الليغا وقدرته على التفويق بين المهام الدفاعية والهجومية يجعلان منه إضافة قوية للمنتخب. انضمامه يمثل مكسبا مهما ضمن استراتيجية الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم الهادفة إلى استقطاب المواهب من أبناء الجالية المغربية بأوروبا وتوسيع قاعدة الاختيار استعدادا لتصفية كأس العالم وكأس إفريقيا. ومن هنا نكون قد وصلنا إلى حلقة هذا الفيديو. شكرا على المشاهدة وإلى اللقاء، نلتقي في فيديو قادم إن شاء الله.